الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاكم فضيلة الشيخ حمادة أحمد جابر عابد، وشهرته الشيخ ناجح أحمد جابر عابد من عائلة العوابد. سوف يقتصر حديثي على 4 أركان، وهي لقارئ القرآن. أولاً، رسالة إلى حافظ القرآن. ثانياً، قارئ القرآن لا يحزن. ثالثاً، كيفية حفظ القرآن. رابعاً، نبذة مختصرة عن حياتي في القرآن. أولاً، رسالة إلى حافظ القرآن. إن حفظ القرآن مشروع لا يعرف الفشل. تخيل لو مكثت 10 سنوات تحفظ ولا تستطيع، فأنت لم تفشل. تخيل فقط أجر التلاوة خلالها والثواب. قيل للحسن البصري: فلان يحفظ القرآن، قال: بل القرآن يحفظه. الركن الثاني وهو قارئ القرآن لا يحزن. كيف؟ قارئ القرآن لا يحزن إذا قرأ قوله تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. قارئ القرآن لا يحزن إذا قرأ قوله تعالى: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قارئ القرآن لا يحزن إذا قرأ قوله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. قارئ القرآن لا يحزن إذا قرأ قوله تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. قارئ القرآن لا يحزن إذا قرأ قوله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. أما الركن الثالث فسوف أتحدث عن نبذة مختصرة عن حياتي مع القرآن. فقد بدأت حفظي في السنة الأولى من المدرسة، أولى ابتدائي، حتى السنة الخامسة ابتدائي. وصلت عند قوله تعالى: واعلموا أنما غنمتم، الجزء 21. ثم انفصلت عن الحفظ، وبعدها بعام لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام راكبا حصانا عاليا يرقص، وحينها فرحت فرحا شديدا، ولكن تعجبت كيف أنني انفصلت عن حفظ القرآن وكيف أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام، حتى وصلت إلى السنة الأولى في كلية خدمة اجتماعية، وحينها شرح الله صدري وعقدت النية على حفظ القرآن الكريم، حتى أتممت حفظه في السنة الرابعة في كلية خدمة اجتماعية في شهر 3 2003. ثم قمت بتحكيمه وتجويده، ومنذ هذا التاريخ وأنا خادم لكتاب الله وأقوم بتحفيظه لأبناء المسلمين. أما الركن الرابع والأخير كيفية حفظ القرآن، فسوف أتلو على حضراتكم 5 أركان للطالب الذي يريد أن يحفظ القرآن. رقم 1: النية أو العامل النفسي. لازم يكون عندي نية وعامل نفسي صادقة مع الله عشان أقدر أحفظ القرآن. رقم 2: المكان المناسب. لازم يكون عندي مكان مناسب
وبشرط، ليس بشرط أن يكون كبير، أو المهم مكان مختصر أو مكان مناسب لحفظ القرآن. رقم 3 الوقت المناسب، تنظيم الوقت. رقم 4 التكرار. رقم 5 التلقي على شيخ وهو صحة السند، لقوله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشكركم على حسن استماعكم، وبارك الله فيكم، وجزاكم الله خيرا.